عارفين لو ما بطوش هتبقى اخرتكم في مكان تاني خالص. ده المنجو زهقني على فاضي في حياتي كده. طبعا الميه دي مش هينفع تبيت يعني النهارده، واطلع بالليل اغيرها لهم عشان الميه ديت فيها خميره كده وممكن تعفن. انا سايبها لهم بس هيشربوا فيها كده ينتم في بطنهم شويه وبعدين هغيرها لهم تاني. تعالوا نشوف فرخاتي اللي مالين عليا حياتي. صباح الخير يا فرخاتي اللي مالين عليا حياتي. ده منظر موسخين الدنيا كده ينفع؟ عاملين ايه يا فرخاتي؟ ما عندكوش ولا بيضه النهارده يا فرخاتي؟ ولا بيضه؟ عمالين بالكاكو يا فرخاتي ومفيش ولا بيضه، حرام عليكم. ما تصدعونيش، تضيعوا لي كوبايه القهوه اللي انا شرباها. امال لو بستفاد منكم كده ولا بتجيبوا لنا بيض؟ احنا اللي هنبيض. اصبروا اما اطلع لكم الميه بره واجي. الفرخاتي ومالين عليا حياتي. اشربوا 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 اشربوا. عشان ايه؟ عشان ما تبيضوش كويس. ده احنا قربنا نبيض وانتوا ما بتطوش. اصبروا اما اجيب لكم شويه علف، مش خساره فيه، بس عارفين لو ما بتطوش بكره اديلكوا شويه علف وهتطلعي بره. انا شايفاكي يا فرخه، طالعه بره انت شايفاكي. ده احنا اللي هنبيض وانتوا مش هتبيضوا، والله العظيم احنا اللي هنبيض. داخلين على سنه مفيش بيضه واحده. يلا تعالوا كلوا فرخاتي ومالين عليا حياتي قوي. شويه العلف دول يكفيكوا شهر، سامعين؟ اهم العلف غالي والحاجه غاليه. شويه العلف دول هيكفيكوا شهر. شايفين العيش بقى؟ كل ما يتبقى مني شويه عيش كده بدل ما ارميهم باخدهم اطلع انشفهم عشان احطهم لفرخاتي اللي اول من حياتي عشان ما يبيضوش. والله العظيم احنا اللي هنبيض وهم مش هيبيضوا. ده انا مهتميه بيهم اكتر من نفسي. بعمل لهم العيش وبجيب لهم علف وبغسل لهم وبقعدهم في مكان نظيف ومفيش بيضه توحد ربنا. اعمل فيهم ايه بقى؟ عملت كل حاجه، صرفت وجبنا علف وجبنه عملنا كل حاجه. فراخ منحوس، ما لناش حظ في حاجه الحمد لله. شوفوا بقى اي شويه عيش بيتبقوا بعينهم عشان ايه؟ فرخاتي اللي اغلى من حياتي. صليتوا بينا على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هعمل بقى ده كده اهو واخلص نفسي. البتاعه دي تستحملني ان قعدت عليها كده اهو تتكسر. البتاعه طلعت حلوه بنت ناس والله. شايفين؟ هكسره بقى حتت كده اهو، حتت. في ناس تانية اللي عايزه تتكسر حتت. اقعد بقى اكسره لهم كده شويه واحنا لسه ما فطرناش. اهم حاجه لازم ناكل الفراخ الاول. احنا مش مهم ناكل، انا مهم نشرب. حتى الميه ما كفتش منين. هنزل اجيب ميه تاني. عشان ايه؟ عشان الفراخ. عشان الفراخ تجيب لنا بيض. اقول لهم والله ما هيبيضوا واحنا اللي هنبيض ما بيصدقونيش. اهو ما كفوش. استنى هنزل اجيب ميه تاني. ادي الميه اهي، نكمل تاني الميه لفرخاتي اللي اغلى من حياتي. والله لما باضوا هيروحوا مكان تاني خالص. شايفاه بيحطوا لنا كومنتات. يلا يا جماعه اللي شاف الفيديو بقى دوت يشجعنا كده بلايك حلو ويكتب لنا في الكومنتات كده سبحان الله والحمد لله. شايفين انا بعجن العيش كده احلى وجبه فطار، مش قادره اقول لكم. شايفين؟ هتقولي لي هو انت بتبلي العيش هو بط عشان تبلي لهم العيش؟ انا دشيته وعملته زي الدشيشه كده، ما رضوش ياكلوا غضبوا عليه وعصوا عليه.
متدلعين مترفهين، واخدين على ايه؟ على العلف. فراخ مترفهه بقى، واخدين على علف. فقمت قلت ايه اعمله بقى كده وابله، واحط عليه شويه رده من اللي فايضين كده، وانا بعمل سمك وانا بعمل شويه. ادي الجنه بتاعتنا. بص انا مش عارفه بتاع ده ايه، بتاع الصغنطط دوت. الشجره دي اصلا شجره ايه؟ كنا جايبينها على اساس ان هي برتقال، وطلعت مش برتقال، بس هي ريحه البرتقال خالص، دي على ريحه برتقال، بس انا مش عارفه ده ايه. وهو جايبين كام شجره كده هنزرعهم اهو. ودي كمان شجره عنبه، ده العنب اصفر وجوافه. والشجره ده هي برضو ده هي زينه، معرفش شجره ايه. المهم يعني عندنا شويه شجر اهو، واخدين بالكم انتوا؟ شويه شجر. بس انا نفسي اعرف دي ايه، عشان ديت كنا جايبينها على صينيه برتقان واستفندي، وطلعت حاجه كده بيقولوا ايه بتتاكل بقشرها كده، بس انا مش عارفه. بصوا اما تطرح النعيش طب بقول لكم دي ايه. اهي دي برضو المفروض ديت نعناع سعودي. كنت اول مره اشوف النعناع السعودي دوت، حلو قوي بس وريحته جميله، وفي نفس الوقت لو عملناه بالشاي بيبقى حاجه كده تحفه، وبجد ريحته حلوه قوي. بس بصوا بقى، كان عندنا قطه كده فضلت تقطع فيه لحد ما كلت العيدان دي كلها، بس انا شلته بقى بعيد عن القطه عشان ما ايه ما يعملش فيها حاجه. قلنا نتسلى كده نتمشى على ما العيش يتبل من ايه ونروح للفراخ. اهي شايفين هي القطه دي، القطه دي اللي مبوظلنا كل الزرع ومبوظلنا كل حاجه، مع ذلك بنحبها. اهو كده بدأنا بقى ايه، خلصنا غسلنا لهم المواعين، ونزلنا شفنا الجنه بتاعتنا، ونزلنا شفنا النعناع اهم حاجه. خدتوا بالكم انتم من النعناع؟ نيجي بقى نقعد نعجن للفراخ الاكل بتاعهم. احنا ورانا حاجه النهارده غير الفراخ؟ صليتوا بينا على النبي يا ولاد. والله العظيم الستات دي بتتعب قوي حياه ربنا. عارفين يعني ايه تحطوا ايديكم بقى انتوا في الاكل الفراخ، وتنضفوا وتغسلوا وتعملوا يا اختي وتروقوا؟ يلا ربنا يدينا الصحه يا رب، الحمد لله. بس بقى زي ما انتوا شايفين كده. المهم ايه رايكم في الوصفه بتاعت النهارده دي؟ احلى وصفه، شايفين؟ اسهل واحلى وصفه تقدروا تعملوها في البيت. يا سلام عليا وعلى وصفاتي، اقولكوش يا ولاد على الوصفات بتاعتي، النبي انا من غيري مش عارفه كنتوا هتعملوا ايه. وبعدين بقى جبت العيش زي ما انتوا شايفين كده، وقعدت انقع واخمر، وبعدين طلعت الميه شكلها كده كتير عن العيش، ولو هعملها يعني هعملها ماشي. كان هنا برضو ايه ده اهو دوت، كانت ايه ده؟ كان لسان عصفور، شايفين اهو لسان عصفور، بس هو قلب لرز بسمتي شويه. اي حاجه عندك حط للطيور، ما ترميش. ما عندكيش طيور، شوفي حد عندك من جيرانك من حبايبك، حطيها في كيس واربطيها في باسكت الزباله، هتلاقي الناس تاخدها وتديها للطيور بتاعتها. ممكن قطط وكلاب بيفتحوها ياكلوها، لكن ما ترميش في الزباله كده على طول، واللي بتعفن في الكيس ومحدش بيستفاد بها، وحرام نعمه ربنا تترمي يعني. انا بقولكيش حتى الطيور لو ما عندكيش، في ناس ما بتحبهاش ما بتحبش تربيتها، وفي ناس بتخاف منها، وفي ناس بتقرف، عشان حتى حرام ترموا نعمه ربنا يعني. اما انا بقول شويه معلومات عظمه، ركزوا معايا. هناخد بقى ايه العيش ده كده ونصفيه اللي اترنخ ميه ده. النبي لو بعمل اكل البط ما هعمله كده، بس اصبروا بس اصبروا. ما هو لازم الفراخ تاكل، احنا هنعمل الاكل يعني وناكل وما ناكلش الفراخ؟ الفراخ اللي بيبيضوا علينا دول مش عارفين من غيرهم ولا كنا هناكل بيض ولا كنا هناكل. طب والله العظيم داخلين على سنه ما شفنا منهم حاجه، احنا اللي هنبيض وهم مش هيبيضوا. صرفنا عليهم علف، والعلف بكام؟ صرفنا عليهم قد كده، ولا جابوا بيضه ولا جابوا فرخ. وعملت كل حاجه اللي تقولك بقى الوصفات، وحطي مش عارفه كركم على عسل وبصل على بتنجان كل حاجه عملتها. صدقوا الميه اللي حطيت ديت بالله تحس ان انا بعمل فته للفراخ، والله العظيم بعمل فته. الميه اللي هتتبقى بقى من العيش ده، عشان برضو فيها عيش حرام تترمي، هعمل فيها ايه؟ هحطها للفراخ يشربوها بعيشها كانه بط، يعني يعملوا نفسهم بط. والله العظيم انا لو واحده فلاحه شافتني لا تعمل لي حظر.
اصبروا بس عليا. هتقول لي يا خايبه يا موكوسه اللي مش عارفه تاكلي الفرختين. اعمل ايه؟ بحاول اهو بحاول. شايفين؟ طب والله العظيم بعمل عظمه عظمه. تحس ان انا بحب اللقوصه كده. يلا تعالوا بقى نروح لايه الفراخ. نحط لهم الميه دي ما نرميهاش. الميه دي مكان العيش، مش هرمي حاجه. اصبروا عليا. ما انا هفضل طول النهار قاعده ما بعملش حاجه غير باكل الفراخ النهارده. كانهم يعني بيجيبوا لي عامله مشروع من وراهم من البيض. اصبروا بس. يلا تعالوا نروح لهم ندلق لهم الميه دي. دي بقى الفراخ الامهات البهبهات. احنا عندنا اصل برابر وعندنا امهات. ولا امهات نافعه ولا برابر نافعه. اصبروا بقى ما نرمي لهم الميه ديت. انا لو مش ذبحتكم واتغديت عليكم النهارده هاخد ثوابكم. ده المنجز زهقني على فاضي في حياتي كده. طبعا الميه دي مش هينفع تبيت يعني النهارده، واطلع بالليل اغيرها لكم عشان الميه ديت فيها خميره كده وممكن تعفن. انا سايبها لهم بس هيشربوا فيها كده تنفخ بطنهم شويه وبعدين هغيرها لهم تاني. السمك طيبين من قدام الفرن كده يعني. تروحي جايباهم مسوسين مدوبين. هحط لهم شويه على العيش عشان بس بطنهم ما تعفنش وتتلكم. شويه رده كده اما نشوف اخرتها يا مواكيس يا بتبيضوا. نفضل بقى بصوا. شفتوا احلى وصفه النهارده. الفراخ تاكل واحنا ما ناكلش. فرخاتي اللي اغلى من حياتي. عارفين انتوا فرخاتي اللي اغلى من حياتي. شايفين بعمل عظمه يا ولاد. بقول لكم مش عارفين من غير انتوا كنتوا هتستفادوا ايه من المعلومات القيمه اللي انا كنت عينها بنفسي والزم. اهو كل عشان تبيضهم. واللي علي فكرنا انا ببيع البيض. عارفين لو ما بطوش هتبقى اخرتكم في مكان تاني خالص. الكلام ده بره. قلت لهم لو الفراخ ما بضوش مش خساره فيكم. هعمل بيكم فيديو محترم على القناه. مش مصدقين انتوا طبعا. هعمل بيكم فيديو محترم على القناه. يلا كلوا. مع اني حاطه لكم علف. بصوا والله قدام بتاكل ايدي. بصوا قدامكم علف اهو. مش هياكلوه. بيحبوا الحاجات اللي المبكبكه دي. يلا كفايه عليكم كده عشان ما تعجنوش. نروح بقى نحط شويه هما في البرابر التانيين وننزل بقى نشوف مصلحه في البيت. احنا هنفضل طول النهار يعني قاعدين الطيور كده مفيش حاجه هنعملها. ده انا عندي تحت غسيل حاجه. يلا سلام يا فرخاتي يلا اغلى من حياتي. سلام. عندي فرختين محيره نفسي بيهم والله. يلا يا فرخاتي سلام. اشوفكم بقى على المغرب كده على خير ان شاء الله. قفلنا عليهم وادي التانيين كمان اهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي. لازم اسمع عليكم كده واخمسها عليكم 5 فرخات كده مش عايزين يبيضوا. واخدين بالكم انتم عشان حسب بقى وانتم فاهمين يعني. اهو انا عاوزه اجي المره الجايه اصور لهم البيض الحلو كده. خليكم شاطرين احسن اعمل بيكم فيديو واريح دماغي. يلا اشوفكم على خير بالليل انتوا كمان يا فرخاتي اللي اغلى من حياتي. ان شاء الله كده يا جماعه بقى تكونوا ما استفدتوش اي حاجه من الفيديو بتاعي. متنسوش بقى تحطوا لنا لايك على مش عارفه بس حطوا لنا لايك وكومنت كده وحدوا لنا في الله عشان نعمل مع بعض فيديوهات حلوه كتير كده وشجعوني اعمل لكم فيديوهات. انتوا لما بتحطوش لايك وبتدعموني بتخلوني اكسل عن الفيديوهات. يلا ناخد بقى المواعين بتاعتنا معانا. اشوفكم ان شاء الله كده في فيديو جديد على خير ان شاء الله مع الفراخ وهي بيضه باذن الله. ما نكونش احنا اللي بايضين يعني.